السلام عليكم. معكم محمد إبراهيم ودي لا فيديو نيميرو 19 من سلسلة أدونيس فيرسيون 5. على بركة الله غادي نديرو له الريبلاي اللي تابع ان بوست. ديجا راه كرينا الكونترولور كرينا لا ميثود اللي هي ستور. اول حاجه في هاد لا ميثود ستور غادي نريكوبيريو لي دوني فيا الفورمولير. دونك غادي نحاول نريكوبيري لو كونتوني اللي كاين عندي في التكست اريا. من بعد غادي ندير ريرول ومن بعد غنفاليدي اي ابخي غادي ندير لا بيرسيستونس. هادشي كله راه ديجا شفناه. يمكن لي ناخد لو ميم كود اللي كنا درنا او نيفو ديال كونترولر بوست كونترولر. ناخد مثلا هاد لو كود توت اونتي ديال لو ستور ونرجعو اونكور اون فوا البوست ريبلاي وغادي نغومبلاسي هاد الريتيرن بهاد لو كود كامل. الوغ اللي ما فهمتيش هاد الكود رجع وشوف لي فيديو بريسيدونت ديالنا بهاد السلسله ديال ادونيس. الوغ غير خصني ندير لامبورطاسيون ديال ريكويست باش نريكوبيري لي دوني ديالي من الفورمولير. غادي نديرو ريسبونس باش نقدرو نديرو روتور لا سيسيون اي اوسي باش نريكوبيري الاي دي ديال لا بيرسون اوثنتيفي غادي نستعمل لوبجي اوف. شنو هما الحوايج اللي تنريكوبيريو غير الكونتنت غنابليكي عليه رول ريكواير والمينيموم ديال 5 كاركتير. من بعد لا فاليداسيون نشوفو الا كانوا دي زيرور غادي نديرو ريتورن باك يعني نرجعو لو ميم فورمولير. Dans le cas favorable, يعني ما كاين حتى شي ايرور غنريكوبيري لو كونتوني via destructuring en JavaScript et après غادي نكريي ان اوبجي نسميه replay باش يكون significatif. alors et après غادي نحيد التايتل غادي نبيرسيستي الكونتنت تاغ ما غندي به حتى شي غرض غنحيدو. اليوزر غنريكوبيري هو الاي دي ديال لا بيرسون اوثنتيفي ولكن غير خصني البارنت اي دي غادي نجيبوه من post دوت اي دي. ملي جبنا هاد البوست هذا غير خصنا نريكوبيريو لو بوست اللي بغينا نديرو ليه الريبلاي. كيفاش غادي نديرو؟ تو سامبلومون قبل من هادشي كامل هنايا في لو ديبي ديال هاد لا ميثود غادي نكري ان اوبجي نسميه مثلا post await. غير خصني نديرو لامبورطاسيون ديال لو موديل بوست. دونك غادي نرجع عاوتاني البوست كونترولر وهادشي راه ديجا راه عندنا. انا غادي ناخدو هاد لي دو لين محتاجينهم ديال الفاليداسيون نديروهم هنايا ديال الفاليداسيون ديال لو موديل بوست لان غادي نيتيليزي هنايا. دونك غادي نابليكي لا ميثود كويري باش نقدر ندير دي روكيت. ندير لا كونديسيون وير slog لانه غنقدر نريكوبيري لو بوست ديالي فيا لو slog. خاص يكون تساوي لو slog اللي دايز في البارامتر. دونك في هاد لوكا غير خصني حتى params نديرو ليها لامبورطاسيون params اي فيرست باش يريكوبيري ان سول اوبجي. ما تنساوش بان بوسك درتي الاويت هنا راه خاصك دير لا ميثود async لانه تنطريطيو هنا دي بروميس ونيتيليزي هنا بوست اي دي tout simplement. ومن بعد لا بيرسيستونس نقول ليه بون ما يرجعش لهم رجع ديريكتومون فين كنا. دونك نقول ليه ريسبونس redirect back. وي هنايا غادي نبيرسيستي لوبجي ديالي اللي سميتو replay. وما تنساوش هنايا حتى في الفيل ديال replay لانه هو لوبجي اللي غادي نبيرسيستي كوم replay. يلا دابا نديرو سلام برايت كودين. انا نشوفو تيقول لي slugify string argument expected. هنا تيبغي جينيري ليا السلوغ ابارتير من واحد لو string اللي هو title. شنو حنا تايتل ما تنصيفطوش وما تنتريتيوش هنا في لوكا ديال ريبلاي. دونك شنو هو الحل؟ هو اننا نمشيو للتريتس ديالنا اللي هي slugify.js وهاد لو كود هذا ما نيكزيكوتيه الا اذا كان عندي تايتل. دونك غادي ندير ان كونديسيون mod instance dot title الا كان not null. فهاد لو كا عاد غادي نيكزيكوتي هاد لو تريتمون باش يقدر يجينيري ليا السلاغفاي ولا السلاغ ديال داك البوست اللي هو الريبلاي في هاد الحاله هادي. دابا غادي نرجع اونكور اون فوا غادي ندير نرجع لاباج ونريفريشي لاباج ديالنا. بون جو بونس راه تكريا لينا. غندير مثلا سلام مي شير ديفلوبور. جو كليك سور ريبلاي هو تيدير لينا الريبلاي
مزيان، ما كاين حتى شي مشكل، وديما تيعطيني لو فورمولير ديالي. باقي عندنا واحد البروبليم، و الا رجعنا لهم تلقاو بان تيقول لي هاد لو ميساج ديغور بانه ما تيلقاش لو سلوك. شنو هو البروبليم هنا بالضبط؟ هنا مثلا تيعتبر هادو كلهم دي بوست، تيديش لا ديفيرونس، وبالتالي ما تلقاش لينا التايتل والسلاك وما غاديش يقدر يافيشيهم. دونك انا شنو خاصني ندير؟ خاصني افيشي لي بوست اللي عندهم في البارنت نول. هادو هما لي فري بوست، هادو تيكونوا سو سون دي بوست اللي هما سو فون دي ريبلاي. دونك اشنو هو الحل؟ الحل هو انني ندير اون بتيت كونديسيون في الكونترولر، بلو بريسيزامون في لا ميثود اللي تتافيشي ليا لا ليست اللي هي هادي جو بونس اندكس 1. غادي نحاول نورغانيزي هاد لو كود باش يبان مزيان، وغادي نزيد هنايا ان كونديسيون where nul. شكون هو لو شون اللي خاصو يكون نول؟ هو البارنت اندرسكور id. يلا دابا ندير واحد ريفريش، اي فوالا هو عندي جوج ديال لي بوست. ملي غنكليك على هاد لو بوست ها هو هذا ما عنده حتى شي ريبلاي. باغ كونط ملي غادي نكليك على هاد لو بوست نلقى عنده 3 ديال الريبلاي. تبارك الله عليكم.